اهلا وسهلا مرحبا بكم على زاد كلاس روم. هذه الابيزود نيميرو 1 ان شاء الله في ليتود دي فونكسيون. دونك اول ما حكينا على ليتود دي فونكسيون في الابيزود اللي فاتت قلنا اون فا ديفينير سو كوا ان فونكسيون اول حاجه، وباش نشوف ان شاء الله زاد في الابيزود هذه اون فوا بور توت الدومين دو ديفينيسيون دو شاك فورم d'une fonction. Alors, une fonction est un procédé qui permet d'associer à un nombre un unique autre nombre appelé image. Si on appelle f cette fonction, l'image de x par f sera notée f de x. والله مسيو لا فهمنا شيء، كلام ما نفهموش، هذا قاعدين نقراو فيه ما فهمناش. واضح. جيست احنا في البرانسيب نتاعنا انه فما notion de cours و notion des exercices وكل شيء باش تفهم بيه. هيك علاش ما نحبش نخلي انا النوسيون تاع الديفينيسيون ما تغيبش علينا في لي زيبيزود. دونك اش حاب يقول السيد هذا اي سي دي فوالا باهيش هكا الاستراسيون هذه ايماج. شنو فما كارول هنا فيه اف دي اكس في فونكسيون باهي، وعندنا لهنا دي شيفر وهنا في دي شيفر هنا هذوما سي لونطري ce qu'on appelle l'entrée واللي تسميه زاده antécédent. antécédent c'est-à-dire حاجة سابقة أو العدد الأول يعني اللي جا الأول antécédent، وهذوما يتسميو دي سورتي واللي يتسميو دي زيماج. باهي شنو مسيو هالكولور برشا والأرقام هذوما اش حاب تقول بالضبط؟ باهي ريت الفونكسيون. الفونكسيون c'est un mécanisme, c'est un procédé, voilà c'est un procédé. البروسيدي هذا شنو يصير فيه؟ يصير فيه transformation des antécédents vers des images. اش معناه؟ ريت بالكولور روج هذايا هو من الأول الشيفر ولا لو نومبر اللي يدخل للفونكسيون ولا للبروسيدي هذا هو 4. صارت له ترانسفورماسيون لهنا في الفونكسيون وخرج 3. كيف بالأورانجي لهنا لو نومبر دخل هو موان 2، صارت له ترانسفورماسيون في الفونكسيون ولا في البروسيدي خرج 1، يعني ليماج نتاع موان 2 par f de x هي 1. هاك باش تقرا. Si on appelle f cette fonction, l'image de x par f sera notée f de x. كيف نكمل مع الفير هذايا الفير كلير. دونك l'antécédent هو 0، دخل في الفونكسيون صارت له ترانسفورماسيون خرجت لي موان 1. عندي لهنا بي، علاش بي هي 3.14 زادا باش فما دي شيفر افيك لي فيرغول الكل. دونك دخلت لي بي كوم انتيسيدون خرجت لي 0، ليماج نتاعها 0. فوالا دونك مثلا لو موان 1 هذا شنو؟ لو موان 1 هو ليماج نتاع 0 باغ اف دو اكس. فوالا هذه هو واش معناها ان فونكسيون. باهي هات نقربوها للواقع نتاعنا شويه مسيو. علاش هكا رانا نقعدو ديما نقراو في النظري في التيوري ما نفهموش كي وقت اللي باش نجي نطبقها انا في الريال ولا في الواقع نتاعنا ما نفهمش. باهي نعطيك يا سيدي مثال. عندك شركة تاع برودكسيون تصنع سوازيزون فتواول وكراسي لوح. باهي بار اكزومبل عندك انت في الانتيسيدون دخلت كيما نقولو بار اكزومبل 4 بار اكزومبل هنا خلينا نقولو 40 كيلو لوح. 40 كيلو لوح دخلوا فك الانتاج وك البروسيدي هذاك الكل اللي هو الغادي باش تصير عليه ترانسفورماسيون وكل شيء باش يخرج لي 3 طواول، والا مثلا 2 طواول وكرسي. ريت معك ال 40 كيلو لوح هذوك دخلوا لي في الفونكسيون هنا ولا في البروسيدي باش يخرجوا لي السورتي ولا ليماج نتاع هاك ال 40 كيلو هما 3 زيليمون اللي هما 2 طواول قلنا و كرسي. الوغ اش قعد لي مزات لي كان الفورم تاع الفونكسيون هي بيدا كيفاش تنجم تكتب. الفورم تاع الفونكسيون تنجم تكتب سو با مال دو فورم.
فما بار اكزومبل نقول انا 2 موان اكس، هذه تسمى اف دي اكس. نجم نقول هي اكس كاري موان 1 سوا ديزون. نجم نقول راهي الاف دي اكس نجم تاكل فالور راسين دو 2 اكس، بار اكزومبل راسين 2 اكس موان 1 سوا ديزون. فهمت؟ تنجم تكون الفونكسيون log سيتي لوغاريتميك نيبريان بار اكزومبل اكس كاري بار اكزومبل. كيما تنجم تكون زادا الاف دي اكس هي سو فورم دي اكسبونونسيال بار اكزومبل موان 2 اكس بلس 1 مثلا هكا. فوالا دونك الاف دي اكس هذيك راهي عندها بامال دي فورم. ثم الفورم سو كون ابل فورم بولينوميال، هذوما لي زوج الاولانيين هما فورم سون دو فورم بولينوميال. هذا كله ان شاء الله باش نشوفوه اون ديتاي في الدومين دي ديفينيسيون. هذه تسمى اون فونكسيون راسين، هذه سيتي اون فونكسيون لوغاريتميك، هذه سيتي اون فونكسيون اكسبونونسيال. وزاد عندنا فونكسيون بار اكزومبل 1 سور 2 اكس بار اكزومبل، هذه تتسمى سيتي اون فونكسيون راسيونيل. الوغ تعديو توا ان شاء الله تكونوا فهمتوا البروسيدي نتاع الفونكسيون بالضبط وشنو دورها، ونشوفوا ان شاء الله الدومين دو ديفينيسيون تاع التيب دي فورم ولا التيب دي فونكسيون هذا من كل ليله. الوغ سي كوا لا دومين دو ديفينيسيون دين فونكسيون اف دي اكس. خلينا نبداو سا نسميوها اف دي اكس فونكسيون، اي فونكسيون قدامنا نسميوها اف دي اكس en fonction de x وكل. باهي شنو هو الدومين دي ديفينيسيون تاع اف دي اكس؟ الدومين دي ديفينيسيون تو سامبلومون هو انه المجال اللي تنجم تعيش فيه هاك الفونكسيون هذاك. شنو هو مجال مسيو؟ شنو معناها مجال سا؟ انه لانترفال بلغه اخرى. اخي احنا شنو عندنا؟ ما عندنا هذا لانترفال من الموان لانفيني حتى يكش للبليس لانفيني. توجور قاعدين نريزونيو ان نخدمو في الانترفال دو ار، يعني المجال نتاع ار لو نومبر ريال. واضح؟ ثم لي نومبر نيجاتيف، ثم زيرو، ثم لي نومبر بوزيتيف. دونك الدومين ديفينيسيون تاع اي فونكسيون هو يسمح لي والا ياكد لي والا يقول لي راهو الفونكسيون هذيك تنجم تعيش في الانترفال هذا من الموان لانفيني بلس لانفيني. اش معناتها؟ يعني فما دي فونكسيون ما نجموش يكزيستيو يعني في الانترفال هذا. باوي فما دي فونكسيون. باه اول حاجه قبل ما نبداو نحب وانتي بحذاك كالكيلاتريس ولا اجبد كالكيلاتريس ولا حتى حل في التليفون نتاعك وجرب حط لي اي عدد سوا ديزون اكتب 2 سور 0. كتبت 2 سور 0 باش تخرج لك لافيشور نتاع الكالكيلاتريس باش يخرج لك ايرور. باهي بار اكزومبل حط بار اكزومبل راسين دو حاجه نيجاتيف، راسين دو موان 5 بار اكزومبل. كيف باش يخرج لك زاده حاجه باش يخرج لك زاده ايرور. اش معناتها؟ يعني راهي الفونكسيون هذه نيكزيست با، ماهيش موجوده. حط لي بار اكزومبل لوغاريتم ولا الان دو زيرو. كيف يقول لك لا، يقول لك راه ثم ايرور خاطر اللوغاريتم ولا اللوغاريتميك نيبريان راهو ما يكون عايش الا ما يبدا من الزيرو اوفير حتى يكشل الاعداد الموجبه الكل لي نومبر بوزيتيف حتى يكشل بلس لانفيني. باهي فوالا فهمتوا توا اللي ثم دي فونكسيون نيكزيستو بلو في الدومين ديفينيسيون تاعنا هذايا اللي هو سميناه احنا ار اللي هو موان لانفيني حتى يكش بليس لانفيني. باهي خلينا توا نحطوا القاعده نتاع الدومين ديفينيسيون. يجيك انت اكزرسيس وقدامك فونكسيون، اول حاجه الدومين ديفينيسيون الاولاد والبنات راهو تكتب سو فورم دان انسومبل دي دو اف. تقول له هكا سي ان انسومبل. اش معناتها انسومبل؟ تحل هذايا لي زاكولاد وتسكروا سي ان انسومبل. باهي اش معناها؟ شنو الانسومبل؟ شنو فيه؟ سوا ديزون احنا ما نخدموا على الاكس ولا نقولوا راهي الاكس ابارتنون المجال نتاعها الكامل اللي هو سميناه ار، ساشون كو لهنا ساشون هذه انتي سلاش سامحوني انتي سلاش ساشون كو لهنا نحط الكونديسيون. باهي لهنا باش نقعد ديما نكتب انا في كونديسيون. علاش؟ خاطر كل فونكسيون باش نراو التيب نتاعها والكونديسيون تتبدل تو ديبون انت والفورم تاع الكونديسيون. ما فهمتش؟ يعني لو كان حطينا احنا فونكسيون بولينوميال الكونديسيون نتاعها باش تكون مخالفه للكونديسيون تاع ان فونكسيون تاع راسين، باش تكون زاده مخالفه للفونكسيون تاع
اكسبونونسيال باش تكون مخالفه زاد الكونديسيون تاع اللوغاريتميك. باهي يلا بينا نشوفوا توا الدومين ديفينيسيون تاع كل تيب نتاع فونكسيون، ونشوفوا زاد بالطبيعه التيب دي فونكسيون اللي موجودين. باهي alors قلنا domaine de définition هو c'est un ensemble lorsque x appartenant à R sachant que condition. Faites attention لهنا condition à la fin S c'est-à-dire رانا نجم نلقى أكثر من condition. باهي شنو هو اللي كتبته بالأخضر هذا مسيو شنو؟ فوالا lorsque تبدا انت توا الفونكسيون تاعك فيها دو فاريابل اللي هو x و y دونك تولي الدومين ديفينيسيون كيف هو c'est un ensemble appartenant à R carré خاطر عندنا ولاو دو فاريابل والكونديسيون sachant toujours les conditions زاد conditions لهنا à la fin S c'est-à-dire تنجم تلقى أكثر من condition. يلا بينا تو نشوفوا لي فورم دي فونكسيون اللي عندنا. أول ما نبداو باش نبداو بالفورم بولينوميال ولا الفونكسيون بولينوميال. كيفاش نلقاوها هذه؟ كيفاش نعرفها اللي هي فورم ولا فونكسيون بولينوميال؟ تلقاها مكتوبة sous la forme ax à la puissance n plus bx à la puissance m plus كذا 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 plus une constante c. مثلا نعطيك أنا مثال، مثلا تلقى 3x à la puissance 4 plus ولا moins 2 x à la puissance 3 par exemple plus x مثلا plus x moins 3. voilà هذه c'est une fonction بولينوميال. باهي الدومين ديفينيسيون نتاعها غير تغمض عينك واكتب له هاك، اكتب له تكستو puisque la fonction f de x c'est une fonction polynomiale donc le domaine de f ولا domaine définition هو tout r. يعني الفونكسيون هذه راهي موجودة كامل في الانترفال كامل من موان لانفيني حتى للبليس لانفيني. سامحوني هناك الناس اللي تحب تكتب الانترفال دونك موان لانفيني توجور اوفير وعندك زاد البليس لانفيني زاد توجور اوفير، تكتب له كيف هكا. هذيك هيش معناتها توت ار. فوالا لهنا ان بوان فيرتي. دونك الفونكسيون ولا الفورم الثاني هي فورم راسيونيل. شمعناتها فورم راسيونيل؟ باش نلقاو كسر على كسر. يعني مثلا نلقاو بار اكزومبل 3 سور اكس مثلا، هذاك اش نقصد انا الفوقانيه بي دو اكس، ولا 3 اكس كاري بار اكزومبل سور اكس مثلا. باهي لهنا الدومين ديفينيسيون هو توت ار بريفي دو زيرو، والا تكتب له الكونديسيون لهنا تقول له راهو اكس ابارتمون ار ساشون كو كيو دي اكس الموجوده لهنا هذه في البسط دونوميناتور دونك راهي ديفيرون دو زيرو. لازمك من بعد تحل الكونديسيون. تنشوفوا من بعد بالاكزامبل تنشوفوا كيفاش نخرجوا الدومين ديفينيسيون. باهي نمشيو للفورم الثالثة هي الفونكسيون راسين اللي نلقاها سو فورم دي راسين بار اكزومبل راسين دو اكس موان 2 مثلا. باهي اش تعمل؟ تكتب له الدومين ديفينيسيون هو لونسومبل دي اكس ابارتمون ار ساشون كو اللي تحت راسين الكل سوبيريور او ايكال ا زيرو. خاطر ديجا انت كي تكتب بالكالكولاتريس راسين دو زيرو باش يعطيك ايكال ا زيرو، مي راسين دو حاجة نيجاتيف يقولك ايرور. واضح؟ دونك تهز الكونتوني ولا اللي تحت الراسين الكل تقول له في الكونديسيون لهنا تقول له سوبيريور او ايكال ا زيرو. نمشيو توا الفونكسيون لوغاريتميك هي الان بار اكزومبل تلقى الان سوا ديزون دو 3 اكس بار اكزومبل. دونك تمشي تكتب له الدومين ديفينيسيون اللي هو d de f égale c'est un ensemble x appartenant R sachant que اللي بعد الالان هذاك الكونتيني الموجود entre parenthèses تقول له sachant que هذاك الكونتيني هذاك سوا ديزون لهنا تقول له 3x strictement positif ولا strictement supérieur à 0. واضح؟ باهي ونشوفوا توا الفونكسيون اكسبونونسيال هو تكتب سو لا فورم اكسبونونسيال دونك تنجم تلقى اكسبونونسيال موان دو راسين دو اكس سوا ديزون حاجه كيف هكا كومبليكي شويه. دونك زاد كيف الدومين ديفينيسيون تاعها هو تو ديبون دو يو دو اكس اللي هو الفوق الاكسبونونسيال. باهي عطاو نشوفوا افيك دي زيكزامبل ان شاء الله في الابيزود الجايه باش نشوفوا دي زيكزامبل نتاع كل فورم باش نحاولوا ناخذوا دو زيكزامبل نتاع كل فورم وزاد باش ناخذوا دي زيكزامبل كومبيني يعني تلقى بريسك تلقى فيهم لي فونكسيون كلها لي فورم الكل بليتو في فونكسيون واحده. داكوردو ميرسي اللي تبعتوني الابيزود هذيا. لايكيو الفيديو كان عجبتكم وبارتاجيوه على اصحابكم ما تنساوش تعملوا ابوني باش ما يفوتكم حتى فيديو. الى اللقاء في الابيزود الجاي.